السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مونتيفيديو، عاصمة أوروغواي، من لا انديبندنسيا. هذا هو أشهر مكان في مونتيفيديو، هو ساحة لا انديبندنسيا. هاد الساحة تقريبا هي ساحة استقلال الأوروغواي، تقريبا ساحة استقلال على الاستعمار الإسباني اللي امتد هنا في الأوروغواي تقريبا 500 سنة. ايوا شي اسئلة سولوني، قالوا لي السي مراد هنايا واش الاوروغواي واش كاين هنايا فرص العمل كثيرة، وعلى الاقامة شحال باش ناخذها هنايا اقامه. راه حنا دويت في مواضيع سابقه، فيديوهات اقامه هنايا على 3 شهور maximum. هي سهلة مواعراش، كتحتاج غير واحد ال correo electrónico، واحد البريد الكترونيك، وكتجي l'immigration وكدي معاك ال passeport ديالك وصافي، بلا محامي بلا حتى واحد ينصب عليك. غير هو السلبيات اللي كاينه هو الخدمة ولات قليله، شحال ديال من دريجه دابا ما لقاش الخدمة الصراحة، لان الاغلبية جاو الاوروغواي من جميع انحاء العالم. ايوا كتجيو انت وزهرك الصراحة، ما كاينش خدمة، ماشي بحال اوروبا. هنايا الفلاحة ما كايناش نهائيا، كاينه ولكن شي حاجة قليله، كاينه في مدينة سالطو، سالطو مع الحدود ديال الارجنتين، وكاينه شي حاجة قليله ديال الفلاحة ماشي بزاف في 3 شهور. المهم هنايا خدمة الصراحة قليله شوية، البني تا هو ولا قليل شوية. ال sécurité تا هي قليله شوية الصراحة، وبكل صراحة ولات قليله الخدمة هنا شوية. من وراء 2022 القضية قلالت بزاف بحكم المهاجرين فين غادي الاوروغواي، الفنزويليين، الكولومبيين، راه اللي عايش هنا غتلاقى مع الارجنتينيين، كلشي كاين هنا. علاش؟ لان هذه هي افضل دولة في امريكا اللاتينية. ها هو ال drapeau ديال الاوروغواي، دولة زوينة الصراحة، كانك دولة اوروبية وسط دول امريكا اللاتينية من حيث الامن، الامان، العدالة الاجتماعية، ومن حيث اهم حاجة هي الامن والامان، حقوق العمال. هنايا جميع الخدامين هنايا فيهم حقوق العمال، ما كاينش الاستغلال العمال، ما كاينش استغلال العمال، وما كاينش هنايا في الاوروغواي باك صاحبي تاع بغيتي تخدم، الا بحثتي على العمل راه كتلقاه تيعيطوا عليك مباشرة، وهنيئا لك الا خدمتي هنايا. ال salaire واصل 1000 دولار، وال salaire تقريبا ال minimum هو 600 درهم او 600 دولار. هنايا بعض les avantages، الامتيازات، هو ان هنايا في الاوروغواي داكشي فابور، اش يقولوا ليه، الصحة فابور، التعليم فابور، كاين مساعدات ولو قليله. المهم الدولة من الجانب الاجتماعي الانساني راه ناضيه، ما كتخلاش على المواطن ديالها والاجانب ديالها. هادو هما الاجوبة على الاسئلة تجاه. والسلام عليكم، مونتيفيديو عاصمة الاوروغواي.